Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. ما حدا يحكي معي، انا تعبانة يا جماعة. خلص منيح مني اني طالعه. وين رايحة انا؟ تعالوا لكم وين رايحة، بس اول شيء اورجيكم. المهم اليوم عندنا تخرج مصطفى، فكتير متحمسة. تخرج مصطفى من الجامعة، فاليوم يوم مميز لأنه خالص خلصنا، فمتحمسة كتير. بدي أورجيكم، جبت له لامبو عشان يعيش اليوم، وفي كتير أشياء اليوم راح تصير. جبنا له هدايا، جبت له شغلة حلوة. هلا إن شاء الله ما يحضر ال story. بتوقع by the way التخرج على 9، هلا الساعة 10:15، فخلص يعني أكيد ما عم يحضرني، بكون هلا مصطفى عم مسرح يمكن. فمنطلقين، كثير متحمسة لليوم. لبست على السريع، ما بعرف شو لبست، أي شيء، وحتى الميك اب سريع سويته. أهم شيء ننبسط، مو مهم شكلنا، أهم شيء اللحظة. ف yes، لين ولولو سبقونا. أنا جبت له ورد هون وباقتين ورد إلي وللين، ومنطلقين وعقبال تخرجوا. شكرا.